فوالا في هاد لا لوسون غادي نحاولوا نشوفوا الدرس ديال لي بولينوم. دونك هنا عندنا لا لوسون ديال لي بولينوم. دونك غادي نبداو ب définition et vocabulaire. دونك التعاريف ومفردات. دونك غادي نحاول ميلونجي لي دو لونغ باسكو كاين تلامذ لي ديجا دايرين سيكسيون انترناسيونال كيقراو فرونسي وكاين تلامذ لي تيقراو غير بالعربيه. دونك حتى هما ممكن يستافدوا معنا في هاد لا لوسون. دونك غادي نبداو ب vocabulaire et définition. On va essayer de définir qu'est-ce que c'est qu'un polynôme. Et par la suite, nous verrons donc des exemples là, les polynômes. Donc, كنسمي polynôme toute expression qui s'écrit sous cette forme. Voilà, هذا هو la définition ديال polynôme. Donc, كيف كتشوفوا هنا عندنا expression. نتوما ديجا تعرفتوا على في الكوليج تعرفتوا على les équations du deuxième degré, donc les expressions littérales, etc. فاش شفتوا la simplification. Donc, فيما كنكتب P de X كنكتب هنا l'indice. Voilà. فيما كنكتب P de X ولا Q de X ولا المهم واحد الحرف من الالفابي من A حتى Z. دونك وكندير entre deux parenthèses X كيساوي une expression على هاد الشكل. دونك هذا كنسميه بولينوم. غير هنا واحد لا كونديسيون اللي خصكم تردوا معاها البال هو هاد الان هذا. دونك هاد الان خصو يكون انتي ناتورال. غنعطيكم واحد ليكزامبل واحد الكونتر اكزامبل باش تكون عندكم واحد ليدي كلير على اشنا هما لي زيكسبرسيون اللي كنسميوهم بولينوم. دونك غادي نشوفوا هنا مثال على بولينوم. دونك ناخذ مثال بسيط باش ما نطولوش هنا في ليكسبرسيون. دونك غادي نحاول نكتب واحد ليكسبرسيون ناخذ انكور بي دو اكس كتساوي دونك 4 اكس او كاري زائد 3 اكس. فوالا على هاد الشكل. دونك هادي سي ان بولينوم. علاش il vérifie هاد لي دو كونديسيون. دونك خاص يكون عندي لي كويفيسيون خصهم يكونوا ريال. دونك يكون اي عدد كيف ما بغى يكون نوعه واش يكون فراكسيون ولا غاسين ولا المهم ان نومبر ريال. ما عندناش مشكل في هاد لي كويفيسيون هاد لي نومبر اللي كيكونوا هنا. دونك هاد لي نومبر اللي كيكون مسبوق بهم اكس. دونك لي نومبر كي بريسيد اكس ما عندناش بروبليم فيهم كيف ما بغاو يكونوا. دونك c'est bien et bien, donc c'est un polynôme. Le problème qui compte fait le degré de x. Donc on a degré de x. هذا l'exposant هذا الاس خاصو يكون عندي واحد لا كونديسيون نيسيسير خاصو يكون هنا انتي ناتورال. دونك كيف كتشوفوا غادي نحاول نأثر على l'exposant. هنا l'exposant de x هو 2 والإكسبوزون دو إكس هنا هو 2 موان 1 هو 1. دونك واخا ما بيناش راه هذا إكس سو سوفوا كوم إكس إكسبوزون 1 يعني إكس أس 1. دونك فوالا هاد ليكسبرسيون هادي بي دو إكس كتساوي 4 إكس أو كاري بلس 3 إكس. هادي سي ان بولينوم. علاش؟ لأنها كتفيريفي هاد لي دو كونديسيون كتحترم ليا هاد لي كونديسيون بور دير كو سيت إكسبرسيون كوريسبون دونك ان بولينوم. دونك فوالا هذا بالنسبه لان بولينوم. كيسكو سي كان بولينوم. دابا نحاولوا نتعرفوا غير على لي زيكسبرسيون اللي كيعطيونا ان بولينوم. دونك غادي نحاول ندير لا ميم شوز. غنختار لا لتر كيو ونعطيكم كونتر اكزامبل. هذا كونتر اكزامبل يعني سو ني با ان بولينوم. فوالا فويون غادي نحاول نكتب بهذا اللون. دونك نخلي لو كويفيسيون حيت لي كويفيسيون ما كيكونش عندنا بروبليم فيهم. دونك فوالا x plus 3x وهنا غادي ندير ليكسبوزون هنا غيكون هو 3 على 2 وهنا 1 على 2. دونك كيف كتشوفوا هنا في هاد ليكسبرسيون عندي لي زيكسبوزون ne sont pas des antinaturels. دونك هادشي تيخليني انني نقول كي دو اكس سوني با ان بولينوم. دونك باش تكون عندي كي دو اكس ان بولينوم خاص لي زيكسبوزون ديال دونك لي بويسونس ديال اكس خصهم يكونوا انتي ناتورال. دونك الا ما كانوش انتي ناتورال ماشي غير انتي كاين انتي ممكن يكون نيجاتيف ولا بوزيتيف. ولكن هنا قال لك انتي ناتورال يعني
الاعداد الصحيحه الطبيعيه راه كتمشي من الصفر، دونك صفر 1 2 اكسيتيرا جيسكا بلس انفيني، دونك راه ما لا نهايه من الاعداد. دونك فوالا هذا هو المعنى ديال les exposants خاص بالضروره يكونوا دونك ce sont des entiers naturels. Donc voilà, هذا c'est un contre-exemple, ce n'est pas un polynôme, هذه ماشي polynôme. Voilà. Encore, فهاد لي polynômes كنتكلموا على degré d'un polynôme. Donc il s'agit de l'exposant ديال le terme qui a la plus grande puissance. اشنا هو لو تيرم كي ا لا بلي غروند بويسونس؟ لا بويسونس كنقصد بها الاس. دونك شنا هما لي زيكسبوزون اللي عندي هنايا؟ شنا هي القوه اللي عندي قوه 2، عندي قوه 1. دونك عندي هنايا اشنا هو العدد الكبير هو 2. دونك الدوغي ديال بي في هاد اكزومبل هو، وكنرمز ليه ب كيف ما كاتبين هنا دوغي دو بي، ولا كندير بحال هكا دوغي دو بي est égal 2. فوالا هذا هو المعنى ديال الدوغي. دونك ثلاثه الحويجات تعقلوا عليها في هذا البولينوم. دونك امتى كنتكلم على بولينوم؟ وقتاش كنقول واحد ليكسبرسيون راه سميتو ممكن نوميه بولينوم. دونك فاش تيكون عندي واحد ليكسبرسيون على هذا الشكل تلك هذا الان هذا لي زيكسبوزون خصهم يكونوا دي زونتي ناتورال، يعني يكونوا اعداد موجبه ويكونوا اعداد صحيحه طبيعيه. دونك فوالا، و لي زيكسبوزون هذوك لي تيرم، هذوك الاعداد اللي كيكونوا مضروبين في اكس ماشي مشكل، حيت اعداد صحيحه. دونك اعداد حقيقيه تاخذ اي عدد ميم زيرو، دونك زيرو في واحد ليكسبرسيون هنا، وغادي نشوف واحد ليكسبرسيون في واحد ليكسيبسيون في الاخر، دونك واحد الاستثناء. دونك الا كانوا عندي لي كويفيسيون ديال بولينوم، هادو سميناهم لي كويفيسيون ديال بولينوم. عقلوا على هاد لي مو لان غادي نعودو نستعملوهم بزاف. هادو كنسميهم لي كويفيسيون، هاد الاعداد اللي كيكونوا مضروبين في اكس كنسميهم لي كويفيسيون. دونك فوالا، الا عندي ا ان ديفيرون دو زيرو، الوغ دوغي دو بي كيكون هو ان. وانتم فاش كتعطاكم اكسبرسيون بحال هكا كتقلبوا على اكبر اس، واكبر اس تيكون هو الدوغي ديال البولينوم. ماشي بالضروره تكون مكتوبه بي دو اكس بحال هكا، ممكن تكون عندنا بي دو اكس مكتوبه على هذا الشكل. دونك 3 اكس بلس 4 اكس او كاري. ماشي بالضروره هذا لو تيرم الاول هو اللي كتكون عنده الدوغي ديال البولينوم، لا. دونك سي ليكسبوزون الكبير اكبر اس. دونك هنا اكبر اس، هنا راه كاينه واحده ما بيناش، فوالا اكبر اس هو 2. دونك هادشي علاش قلنا دوغي دو بي هو 2. دونك سي اكبر اس، ماشي الاس ديال لو بروميي تيرم اللي كيكون مكتوب هو الاول ولا الثاني، لا. سي ليكسبوزون سي لا بلي غروند بويسونس هي اللي كي ديتيرمين دونك دوغي دان بولينوم. فوالا نشوفوا واحد ليكسيبسيون. دونك الا كانوا عندي هاد لي ريال هادو، هاد لي كويفيسيون ديال البولينوم بي دو اكس كانوا كاملين كيساويو الزيرو، هذاك الساعه كنقول راها بولينوم ولكن سميتها بولينوم نول، دونك حدوديه منعدمه. وفي هذه الحاله الا بغينا نحدو الدوغي ديالها، دونك با كونفونسيون، هذه غير واحد دونك اتفاقيه ما بين لي ماتيماتيسيان. دونك اتفقوا على ان الدوغي ديال بولينوم نيل هو موال انفيني، وكنكتبوها على هذا الشكل دوغي دو بي دان بولينوم de Nil est égal à moins l'infini. نشوفوا دونك دي زيكزامبل، وهاد لي زيكزامبل غادي نشوفوا نتكلموا فيهم غير على لي كويفيسيون و دوغي دان بولينوم سي تو. دونك فوالا جيسي ديفاسي تو سا. دونك جوج الحويجات خصكم تفهموا من هاد لا ديفينيسيون، هو كيفاش نحدد دوغي دان بولينوم، وكيفاش نتكلم على واحد ليكسبرسيون ماتيماتيك. دونك une expression فوقاش نقول عليه راه il correspond à un polynôme. Donc voilà, je vais plus vite. donc غير واحد البيت ايرور هنا غادي نحاول نصحوه. دونك بالنسبه للبولينوم الاولى، بالنسبه لهذا البولينوم هادي، بالنسبه للبي دو اكس،
دونك بالنسبه ل بي دو اكس ليكسبرسيون ديالها كيتكتب على هذا الشكل. دونك عندنا هنايا بي دو اكس ايكال 2 اكس بلس 1. دونك فوالا، ولا ممكن تكون على هذا الشكل. دونك ممكن نكتبوا على هذا الشكل ولا على هذا الشكل. دونك هنا غير الا كتبنا على هذا الشكل راه كنقولوا لي دوغري، دونك لي تيرم تيكونوا غاديين وتينقصوا في الدوغري، وهنا غاديين وتيزيدوا في الدوغري. دونك هذا راه الدوغري ديالها هو دوغري 0، وهذا دوغري 1، هذا دوغري 1 وهذا دوغري 0. هنا غاديين هابطين، هنا غاديين تنصعدوا. فوالا بالنسبه للدوغري ديال هذا البولينوم سوني با 2 سي 1. دونك توجور الدوغري راه هو l'exposant ديال le terme, donc la puissance ديال le terme qui a la plus grande puissance. شنو هي la plus grande puissance هنا؟ هي 1، حيت 1 la puissance ديالو هو 0. donc voilà هنا on a identifié donc بلي هذه راه c'est un polynôme والدوغري ديالها هي 2. نشوفوا هذه واش polynôme. est-ce qu'il s'agit d'un polynôme ou non? oui, il s'agit d'un polynôme parce que tout simplement ici les puissances sont des entiers naturels. voilà. والدوغري ديال هذا البولينوم راه هو 2. لي كويفيسيون هما 5 moins 7 et 1. فوالا هما هاد الاعداد هادو. الدوغري ديالها هو 2. encore là donc S c'est un polynôme degré 3. و لي كويفيسيون ديالها هما دونك هما هاد الاعداد هادو 5 moins 9. ولكن نوبليي با عندي هنا 0، حيت هنا ممكن نكتب اس دو اكس. كاين واحد لو تيرم مونكون الا شفتو مزيان. دونك عندي 5 اكس اكسبوزون 3 موان 9 اكس اكسبوزون 2 بلس 0 اكسبوزون 1. فوالا موان 1 اكسبوزون 0 اكسبوزون 0. غير باش تشوفوا هنا حيت ان بولينوم خاص هاد الترتيب ديال هاد المعاملات هادو يكونوا محدين. دونك عندي 3 غادي نقص منها 1 تعطيني 2، نقص منها 1 تعطيني 1، نقص منها 1 تعطيني 0. دونك كيف كتشوفوا شنو هما لي كويفيسيون؟ هما هاد الاعداد اللي كيكونوا سابقين اكس. فوالا دونك هاد الاعداد كاملين الا جمعناهم كاين عندي 4 الاعداد. هاد 4 الاعداد هما هادو كنجمعوهم هنا كنكتبوهم على هاد الشكل. دونك اونتر دو بارونتيز وكنفصلوا بيناتهم ب بوين فيرغيل ولا فيرغيل. Voilà, c'est 5 moins 9 0 moins 1. هادو هما لي كويفيسيون دان بولينوم. فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا شنو هو المعنى ديال البولينوم وكيفاش نحددوا دوغري ديالها. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نتكلموا على ليغاليتي دو دو بولينوم. quand est-ce qu'on dit que deux polynômes sont égaux. Voilà. Donc كان هاد لا فيديو خاص بلاشين دونك ملخصات علميه. دونك ما تنساوش ديروا ابوني وتبارطاجيو دونك هاد لا فيديو مع صحابكم باش تعم الفائده.